طيب بتمنى الشفاء والسلامة لمحمد حمدي اللي أصيب في هذا اللقاء بقطع في الرباط الصليبي. إن شاء الله بإذن الله يرجع بسرعة. خلاص احنا بقينا عارفين ان الإصابة ديت إصابة أصبحت طبيعية وموجودة في الملاعب. يرجع بألف سلامة إن شاء الله بإذن الله. احنا خسرنا لعيب راجل ولعيب مهم جدا جدا بالنسبة لمنتخبنا الوطني، بس إن شاء الله بإذن الله عندنا أمل إنه يعود سريعا. على جانب اخر برضو اصابه تريزيجيه، واحده برضو من الاصابات المقلقه جدا بالنسبه لمنتخب مصر. تمزق في الكاحل، التواء بسبب التواء في الكاحل. لسه ما تحددش قد ايه ممكن يغيب، الله اعلم. ممكن يبقى 3-4 ايام، ممكن يبقى اسبوع، ممكن تزيد شويه. تمنياتنا ان شاء الله باذن الله ان تريزيجيه يلحق ويكون موجود معانا في اقرب وقت. لقاءات مهمة جدا أجراها زميلنا حسن غنيمة من المغرب مع نجوم منتخبنا الوطني. أفضل لاعب في المباراة الحائز على هذه الجائزة وصاحب الهدف الثاني ياسر إبراهيم. نتابع مع حضراتكم. احنا واخدينها ماتش بماتش، يعني احنا صعدنا من دور المجموعات، صعدنا اول. فكرنا في الماتش اللي هنلعبه اللي هو بنين النهارده. فرقه محترمه، مش عايز اهدر حقهم بصراحه. فرقه كويسه، فرقه محترمه وعندهم سرعات واقوياء. فاحنا قدرنا نلعب نقفل الخطوره دي كلها، والحمد لله كان توفيق ربنا معانا وقدرنا نجيب 3 اجوان. سسبنشن كده، انت فاهم يعني، انت قلبك رايح مع الكوره. فالحمد لله ده توفيق من ربنا. هو بعد هدف التعادل طبعا اللعيبه كلها يعني في اللي باص تحت وفي اللي همت شويه. فاحنا قعدنا نتكلم، خلاص يا جماعه ده جون التعادل مش نهايه الدنيا، لازم نركز اكتر ونعلي التركيز اكتر يعني. وده اللي حصل. عدينا ال 90 دقيقه وفكرنا بعد كده في الشوطين الاضافيين. طيب نتابع ايضا مع حضراتكم لقاء لنجم منتخبنا الوطني زيزو. تحياتي ليك كابتن ابراهيم فايق ولكل مشاهدي ام بي سي مصر في كافه انحاء الوطن العربي. معانا واحد من نجوم منتخبنا الوطني، واحد من نجوم المباراه، احمد سيد زيزو. برحب بيك في ام بي سي. مبروك الصعود لدور الثمانيه، بالتاكيد كنت واحد من نجوم المباراه. الحمد لله رب العالمين، مبروك للاعيبه الجهاز الفني والشعب المصري كله يعني. تاهل مستحق يعني وحاجه يعني خطوه يعني ان شاء الله نكون قدها للمرحله اللي جايه باذن الله. الحمد لله يعني ربنا يدي لكل اللعيبه الصحه يعني. بطوله محتاجه طبعا ذكاء ومحتاجه لياقه بدنيه كويسه، ادينا ماشيين بشكل كويس الحمد لله. بالتاكيد الجمهور المغربي لما بيحضر بكثافه بيفرق كتير جدا بشكل ايجابي مع منتخب مصر. اكيد طبعا. انا ما كنتش عارف هم ما جوش ليه النهارده، بس يعني عرفت دلوقتي ان هو التذاكر مش ببلاش يعني. فاتمنى ان هم، انا هتولى مبادره ان احنا نديهم تيكتس يعني. اكيد يعني هنعملوا ده اكيد في المباراه اللي جايه. اكيد هم بيساعدونا كتير المرحله اللي فاتت ان احنا عدى دور المجموعات بشكل كويس. طبعا وجود جماهير والاستاد يكون مليان يعني بيحسسنا ان احنا بنلعب في مصر وسط جمهورنا يعني. فاتمنى ان هم يكونوا موجودين اكتر يعني الفتره اللي جايه. كل الفرق في البطوله فرق قويه جدا، بنين فرق منظمه جدا وعندهم سيستم لعب كويس يعني ظاهر النهارده. لكن زي ما احنا عارفين، احنا داخلين البطوله وعارفين ان كل الفرق اقوياء، كل الفرق عندهم محترفين، وكل الفرق بقت على اعلى مستوى دلوقتي. خلينا ناخدها خطوه بخطوه، ما نعرفش هنقابل مين الماتش اللي جاي، ولكن الاكيد ان احنا هنستعد له بشكل كويس باذن الله. بشكرك يا زيزو، بالتوفيق في اللي جاي ان شاء الله. حبيبي شكرا. ده كان لقاءنا مع واحد من نجوم منتخبنا الوطني احمد سيد زيزو. بالتاكيد العوده مره اخرى ليك كابتن ابراهيم فايق، تفضل. والله نقطة مهمة اللي قالها زيزو. حتى أنا كنت بسأل وهو بيتكلم، هل ده يعني شرعي ليجل يعني إن إحنا ممكن ناخد التذاكر ونديها للعيبة أو نديها للجماهير المغربية؟ لو ده متاح او لو ده ما فيهوش اي حاجه غير قانونيه، اتمنى ان احنا نعمله. انا ما اعرفش يعني، انا بشوف انه انا فاهم كويس قوي انه الكاف والبلد المنظم اللي هي المغرب من حقها ان هي تتحصل على ايرادات من هذه اللقاءات، وده امر طبيعي. فما اقدرش اقول للناس اطرحوا التذاكر للناس ببلاش، لكن اقدر اقول انه لو عندنا امكانيه ان احنا ندي للناس تذاكر ويبقى ده بشكل في اطار شرعي وقانوني، اتمنى يبقى ده في ايدينا، لان فعلا احنا شفنا من الناس دعم وتقدير كبير جدا. مصطفى شوبير حارسنا المميز، تعالوا نتابع مع حضراتكم قال ايه لزميلنا حسن غنيمة. معانا واحد من نجوم حراسه المرمى في منتخبنا الوطني مصطفى شوبير. برحب بيك في ام بي سي. كلمني عن المباراه النهارده ومبروك الصعود لدور الثمانيه. الحمد لله، المباراه كانت صعبه قوي وربنا كرمنا الحمد لله. قدمنا، استقبلنا هدف، بعد كده في الاكسترا تايم قدرنا ان احنا نحقق الفوز. الحمد لله، بنحمد ربنا. في شرف لاي حد ان هو يبقى موجود هنا يمثل المنتخب،
وكلنا واحد، اللي بيلعب في الاول في الاخر دي وجهه نظر الجهاز الفني. وبعدين انت في منتخب مصر، فمفيش حاجه اكتر من كده. حلم من احلام الطفوله ان انت تبقى موجود مع منتخب وتشارك في افريقيا، والحمد لله حصل. لا طبيعي يعني، هو عشان ساعات الشحن بتاع الماتش وكده الحكم ممكن برضو يقوم رايح مدي انذار تاني، فنخسر لعيب، حاجات بتبقى ملهاش لازمه في الملعب. يعني وانت بره بتبقى اهدى من اللي جوه، وانت عشان بتبقى عايز برضو انت في الملعب ان حد يعمل معاك نفس الحاجه. فمش انا بس، الدكه كلها كانت بتقول لمروان ياخد باله يعني. ان شاء الله ان شاء الله احنا كلنا متفائلين خير باذن الله، واحنا بس اللي نقدر نوعد بيه ان احنا هنقدم كل اللي نقدر نقدمه، وان شاء الله التوفيق يكون معانا وربنا يكرمنا ان شاء الله. اشكرك يا مصطفى بالتوفيق اللي جاي. ربنا يخليك. ده كان لقائنا مع واحد من نجوم حراسه المرمى في منتخبنا الوطني مصطفى شوبير. بالتاكيد العوده ليك كابتن ابراهيم فايق، تفضل. تصريحات كلها عاقله وتصريحات كلها متزنه من نجوم منتخبنا الوطني ومصطفى شوبير. والله انا حاسس ان معسكر الامور فيه ماشيه بشكل كويس ومتفائل جدا جدا، واتمنى انه هكذا الامور تمشي. طيب انا عايز اتناقش معاكم في التصريح اللي قاله محمد صلاح. قبل ما نقول التصريح، انا معجب جدا بروح اللعيبه. وفي لقطه النهارده في المباراه حسستني قد ايه ان منتخب مصر هيروح لابعد نقطه في البطوله دي. بعد هدف محمد صلاح الدكه كلها احتياطي بمدربين راحوا دخلوا الملعب، وده يعني غلط ان هو يخش الملعب احتفالا بصلاح وبالهدف، يعني باهميه الهدف، وان صلاح هو اللي جاب الهدف ده يفرق مع، لانه ما كانش في مستواه المعهود في بقاله مباراتين. فاعتقد ان الفتره اللي جايه صلاح ان شاء الله يوصل مصر للنهائي باذن الله، مع اللعيبه ومع الروح اللي موجوده مع الجهاز، مع تدارك الاخطاء البسيطه اللي احنا كنا بنتكلم فيها كتكتيكيا يعني. طيب عزيزي المشاهد، في ممكن ابقى استسهل الموضوع واروح للتصريحات اللي الناس اخذتها على السوشيال ميديا، بس انا ما بحبش الناس تعمل معايا الحركه دي حركه ما بحبهاش بصراحه. يعني ايه؟ في واحد بيقوم واخد عنوان ابراهيم فايق نقطتين واي بلا بلا بلا. لا، التون بيبقى هو ده التون اللي انا بستخدمه، التون ده بيفرق. يعني انت ممكن تتخيلني بزعق او بعمل اسقاط لما تقرا الكلام بس، وممكن يكون الكلام متحرف فيه كلمه او كلمتين يغيروا السياق. انا ما بحبش الكلام ده، لان هو ده جزء من الحاجات اللي بتخلي الناس تروح في اتجاه تاني. فانا بحب دايما اعمل ايه؟ اسمع واشوف. يعني في حاجه جدليه اسمع واشوف. فلما سمعت وشفت اللقاء بتاع محمد صلاح اللي اتعمل بعد المباراه، هذا اللقاء مترجم، فصوت المترجم اللي بالعربي اعلى بكتير، وهو بياخد ديلي غصب عنه في انه بيترجم من الانجليزي للعربي، فبتسقط جمله، بتسقط جملتين، تسقط 3 جمل، فممكن يغيروا. فما حبيتش ان انا استسهل بقى في الموضوع اخدها كده، لان انا شايف قدامي صلاح بيقول حاجه تحت الترجمه، عشان احنا عارفين، احنا اولاد الشغلانه فعارفين في كلام بيبقى فوق الترجمه، في كلام تحت كلام تحت الترجمه. فلانه ده بيبقى تشانل فوق التشانل ديت، فبتعلى الصوت، فقلنا طب نروح للنسخه اللي بالانجليزي، جايز نلاقي فيها كلام اكتر شويه، جايز نلاقي فيها كلام مختلف. فلقينا التالي، انا هحطه لكم قدامكم وتعالوا نناقش كده مع نجومنا هل الكلام ده يندرج تحت اي بند من البنود. صلاح قال بالنص كده، انا بترجم لك بالنص، قال لا لما اتسال على منتخب مصر يعني، والراجل اللي ساله بيقول له بعد الاداء ومنتخب مصر كذا كذا كذا، والناس بترشح المغرب وترشح الجزائر وترشح السنغال، ليه الناس ما بترشحش مصر؟ فالراجل قال لا اعتقد اننا مرشحين. قال عندنا فريق من لاعبين صغار في السن، شباب، اغلبنا بيلعب في مصر، واحنا بنبذل اقصى ما لدينا من مجهود. قال بنحارب من اجل بلدنا، بالنص بنحارب من اجل بلدنا، وشفنا ده النهارده، وهنشوف هنوصل لاي مدى في البطوله، وده اللي اقدر اقوله دلوقتي. انا ممكن اقول لك ايه؟ ممكن تسالني سؤال فانا اقول لك بالنص الكلام اللي نزل بقى. ممكن اقول لك ايه؟ لا احنا مش مرشحين، احنا اللعيبه بتاعتنا محليه، وده اللي اقدر اقوله لك دلوقتي. انتوا يعني جايين تقطعوا في الواسع في الوقت اللي انا عايز الناس تركز معايا في الحته دي. تاني عشان يوصل اللي انا عايز اقوله للناس، انا ممكن استخدم لغه وممكن استخدم لهجه واشاره توحي بكلام تاني، فعشان كده بقول لك روح وشوف. فانا ممكن اكون بقول لك ايه؟ احنا مش مرشحين عشان احنا عندنا لعيبه محليه، وده اللي اقدر اقوله لك دلوقتي، او وده اللي اقدر اقوله لك دلوقتي. انا عندي كلام وحش كتير انا شايله مش عايز اقوله لك. فبعض الناس راحت لكده، رغم ان انا بشوف انه اهو التصريح بشكل اهو الراجل بيتكلم بشكل ايجابي جدا، او بيتكلم بشكل
على الارض. انا كده شرحت لك، هنتكلم بقى مع الكابتن. هو طبعا تصريح حلو ولا وحش؟ تصريح معيب ولا لا؟ تصريح بتشوفه ازاي؟ تصريح انا شايفه تصريح في منتهى الذكاء. هو قال فعلا ان معظم اللعيبه محليه، وده لا يعيب المنتخب، لان 2006 8 10 كان معظم اللعيبه محليين. هو يقصد التصريح ده ان هو يرفع الضغوط عن المنتخب وعن اداره المنتخب وعن كابتن حسام حسن، وهو بينه وبين اللعيبه وبينه الجهاز التارجت بتاعهم البطوله. بس ده تارجت داخلي، هدف داخلي. اللي يعلن ده جزء نفسي قدر ان هو يتلاعب بيه محمد صلاح، وانا بحترمه جدا على التصريح ده. كابتن وليد شاف التصريح ازاي؟ طبعا تصريح عقلاني، وزي ما قال كابتن اسماعيل ان هو بيشيل الضغوط من على الجهاز الفني واللعيبه. ومحمد صلاح مش هو دي الشخصيه اللي يظهر بالكلام اللي اتقال على السوشيال ميديا. محمد صلاح دماغه كبيره جدا، لعيب نجم مصنف، مش هيقول الكلام ده خالص. وزي ما قلت لك محمد صلاح وجوده مع الجيل ده بيدي ثقه وامان، مش ده اللي يطلع محمد صلاح خالص. لكن بالعكس، هو انا شايف ان كل كلامه ايجابي ورايح في حته كويسه جدا. واحنا كنا بنتكلم ان المعسكر ماشي كويس جدا، وكلامه ده يعني جاي برضو يا كابتن اسماعيل ناتج ان المعسكر ماشي كويس واللعيبه كويسه وبيحفز زمايله. لكن لا، صلاح مش هو دي الشخصيه دي خالص. يعني صلاح شخصيه كلنا عارفينه، شخصيه محترمه وبيقدر زمايله كويس جدا يعني. فيتو. بص، انا يعني رايي الشخصي اللي ياخد الكلام في اتجاه سلبي يبقى الناس فاضيه يعني. والله طبعا الناس فاضيه، وما ينفعش ندي الموضوع اكبر من حجمه او نديهم اهميه. ده رايي الشخصي. ليه يا ابراهيم؟ انت لو انت مدرب او انت كابتن فرقه، ومش اي كابتن فرقه، صلاح كابتن فرقه قيمه كبيره جدا جدا جدا. يعني عنده خبرات واسم كبير، ومش مصر بس او افريقيا بس، في العالم كله. فلما يجي يقول تصريح، تاكد مليون في الميه انه لصالح العام وصالح الفرقه. هو اللي عايش مع اللعيبه دي، وهو اللي عارف امتى اقول ايه وامتى ما اقولش ايه. فان انا اطلع اقول الكلام ده، يبقى انا عايز اشيل الضغوط من اللعيبه. ده مليون في الميه. بس في الاوضه بقى يا كابتن اسماعيل، بقى لما تعمل اجتماع هتطالبهم ان انا عايز اخد البطوله. واكتر واحد عايز البطوله يهم وياخد البطوله صلاح. الله اعلم عز ممكن يلعب بعد كده بطولات افريقيا ولا لا. فهو صلاح بتاريخه ببطولاته بكل حاجه عملها، نفسه ياخد حاجه مع منتخب مصر. ففين الفرصه اللي هتجيله تاني انه ياخد كاس فمليون في الميه تصريح صلاح هو الادرى بالمعسكر، هو الادرى بالناس، اللعيبه اللي معاه. في لعيبه كتير اول مره تلعب كاس كاس ابراهيم لها هيبه. مهما لعبت ماتشات، انك تلعب في كاس تتحط في كاس صح. كل ماتش فيه ليه هيبه وليه خضه. فنقول كده مليون في الميه برفع الضغوط من اللعيبه. وانا متاكد ان هو اول ما بقعد معاهم في اي اجتماع بيطالبهم انه لازم ياخد بطوله. وانا بتخيل اصلا اللعيبه بتاعت منتخب مصر وهي بتشوف الكلام اللي بيتكتب عن صلاح، هم اصلا مستغربين. هو انت ازاي هيضحكوا؟ انتوا ازاي ما فاهمين ان صلاح هو. طيب اسمعك يا عز. يعني يمكن انا بس شويه مش احسن صياغه كنت اشوفها في طريقه لرفع الضغط عن اللعيبه. قول رايك بقى. لسبب واحد بس، ان في سياق للصوره في جيمي كارجر وكلامه عن صلاح وقيادته لمنتخب مصر وفوزه بالبطولات، في مستوى محمد صلاح في ليفربول، في مستوى محمد صلاح في البطوله حتى هذه اللحظه. في حاجات كتير كانت تخلي صلاح عارف كويس قوي برضو ان ده توقيت هو شخصيا تحت الضغط ده. فبالتالي يعني كنت احس ان الاحسن في الحالات اللي شبه كده ان التصريحات تكون مقتضبه اكتر شويه عن الوضع العام، وما تبقاش فيها احساس عام بكلام ممكن قوي يقعد الناس بقى ترد عليه. اللي هو لعيبه محليه ما 6 8 10، لعيبه صغيره في السن، زيزو وتريزيجيه وابراهيم عادل والناس دي كلها، مفيش حد اصلا تحت ال 25 في المنتخب قوي يعني. فكنت احس ان في صياغه احسن في ظل ان احنا كسبانين بنين اكسترا تايم. وكنت حاسس كمان ان في طريقه احسن لسبب واحد، ان الجول الثالث ده كان حلو قوي، لان اولا صلاح اللي جابه وباص من زيزو يمسح الباص اللي قبله. تعال نعمل محاكاه، محاكاه وهجي لك. انا دلوقتي بسالك بقول لك انا مراسل دلوقتي بسالك وبقول لك مصر مباراه بعد مباراه بتتحسن. شايف ازاي ان الترشيحات كلها بتقول المغرب والجزائر والسنغال؟ شايف الموضوع ازاي؟ يعني انا بقى اديني المحاكاه، اديني ردك. انا معاك. الرد اللي يبقى مقتضب شويه،
ويبقى يوصل مسج افضل. ان منتخب مصر معاه هو اكتر منتخب كسب كاس الامم. منتخب مصر في الاول وفي الاخر هو منتخب مرشح دائما بفضل الاسم بغض النظر عن الاداء او الشخصيات او الفريق في الوقت الحالي مثلا يعني. بس ايا كان انا بس اقصد ما كنتش حابب التفنيطه اللي تخليني اقعد اقول ليه الرد، ليه احنا مش مرشحين، ايه الفرق بين الجيل ده والاجيال السابقه. بس وفي كل الاحوال انا بس بقول لك ليه، علشان عارف ان في سياق خارجي ملوش علاقه بقعدتنا دي ماشي هياخد التصريحات يتكلم فيها بره. بس فيعني طيب عجباني برضو وجهه النظر. انا بحب في القهوه دي حاجه انه مفيش حد بيفرض على التاني وجهه نظره، كل واحد بيقول وجهه نظر ووجهه نظر مختلفه وليها منطقيتها، وده جمال الكلام في الكوره. برضو هفضل تاني اقول في نقطه بس مهمه. انا بشوف ان احنا دايما بنبقى الامور بتاعتنا في المنتخب ماشيه كويس وكسبانين وكذا وكذا وكذا. انا بصراحه ما عجبنيش اللي عمله الكابتن حسام حسن بعد ما جبنا الجون الثالث. انا كسبان هنا، انا ممكن استخدم جزء من اللي بيقوله عز. انا كسبان، اروح ليه للجمهور ده شاور له اقول له انت لا، واروح ليه عشان اشجع بنين؟ ما يشجع بنين وماله. اروح اشوف الجمهور ده اقول له انتوا لا، بس انتوا انتوا لا، انتوا انا مدير فني منتخب مصر اللي كسبان واللي بصعد واللي كل الدنيا زي الفل، وماله حتى كمان لو اخد الناس كلها معايا، يعني بدل ما اخلي الناس فيهم جانب مزمزق. طب بلاش الحته دي. طب ما بدل ما الناس تتربص لي وتاخد الكلام وتبقى كذا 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 واللي ما بيحبنيش يكبره، ما نتجاوزه، لان ده مش موقف انا محطوط فيه. يعني انا مش موقف انا محطوط فيه، لا ده انا اللي رحت 10 20 30 100 واحد 1000 واحد 2000 واحد 3000 واحد، ايه يعني؟ ما العالم كله معاك. فكنت احب ان انا لا اتعرض اصلا للموضوع. يشجع اللي يشجعه، في الاول وفي الاخر انا مدير فني منتخب مصر ودول نجومي وانا كسبان وده الثالث ومحمد صلاح، ما اروح افرح مع اللعيبه. مش عايز اطول اكتر من كده، بس دي رساله اتمنى ان احنا نبقى بس ايه توصل للكابتن حسام حسن. عدد واحد فاصل في السريع منه ونرجع نكمل كلام.